السؤال المتكرر اللي دائما يجي ولازم نناقش بيه. انا اسوق داخل المناطق السكنية بس انا ما عندي جرأة، او انا اسوق بس منطقتنا انا ما عندي جرأة اطلع برا. طلعي لان هي اخطر شغلة واكثر شيء نركز عليه السياقة داخل المناطق الفرعية. طلعي توكلي على الله وسمي بالله وروحي. التركيز اللي داخل المناطق السكنية اللي يخليك تنجحين به هذا يفيدك. التركيز اللي داخل المناطق السكنية حتى تنتبهين للي جاي منا ومنا هذا يفيدك. فإذا شنو يبقى عندك؟ يبقى عندك الالتزام بمسافة الأمان بينك وبين الطرق اللي قبالك، أو العفو بين السيارات اللي قبالك، الانتباه للمرايات الجانبية حتى تتوخين الحوادث اللي تصير منا ومنا. فالشارع ما يخوف يا بنات، المنطقة السكنية هي اللي أكثر حذر بها ومستحيل تنطين سرعة. فنصيحتي لكل وحدة تسوق داخل المنطقة السكنية وتخاف تطلع شارع، طلعي مرة واحدة، مرتين يصير الموضوع عادي. فنصيحتي طلعي، لا تنتظرين أحد يطلعك، ولا تنتظرين أحد والله، لأن هو أنت ما مؤمنة بنفسك وأنت تقولين إنه أنا أخاف، تريدين هو يسويك ويا بن، لا، فأنت لازم أنت تطلعين. خصوصا اللي قويات بالمنطقة السكنية خلاص بعد ما عندك شيء، إذا بس مجرد شارع، مجرد مرايات جانبية ومسافات أمان، فأطلع وأتوكل على رب العالمين وما أنتظر أحد. هي مرة واحدة، مرتين راح يصير الموضوع كلش بيرفكت وعادي، والسلامة للجميع. فالنصيحة يا بنات طلعي. شلون؟ المناطق اللي قريبة على منطقة سكنك، مثلا خلينا نقول على سبيل المثال احنا بالأربع شوارع، اوكي؟ فيسوقون بالأربع شوارع، مثلا مدينة الأمل. أطلع من مدينة الأمل أحاول أوصل لمنطقة قريبة، ما أروح أخوض مسافات هواي، بس مجرد إنه أنا أأمن وأطمئن نفسي إنه الشارع شنو اللي يحتاج له، حتى أنا أفهم وأدرك الفكرة. مثلا الأربع شوارع أوصلي للتقاطع مالت الجويلة الجنينة هالشكل، أوصلي له. بالأمل أوصلي لي التقاطع أو أروح للقبلة، فأحاول بالبداية أوصل لمناطق قريبة، مناطق قريبة، ما أروح أشوط شط كلش كبير وبعدين والله أنا ما دبرت الشارع، بعدين ورا يوم هم زيدي المنطقة، بعدين ورا يوم زيدي المنطقة. احنا هالشكل نسوي بالتدريب، كل مرحلة نزيد المنطقة إلى أن تصير عندها عادي. الخلاصة طلعي بس لا تروحين منطقة بعيدة، بالتدريج يوميا سوي لك منطقة. أطلع من منطقتي السكنية أروح منطقة قريبة، بروح سنتر، بس هو سنتر اللي من الناحية الثانية، خلاص. إنه يوم ثاني أزيد، يوم ثالث أزيد إلى أن بعد ما ألقاك.